ازيك يا درش؟ كويس. وحشني. انت كمان. كله حلو؟ اه. طب انت عارف انا عايزك ليه؟ ليه؟ عايز اسالك سؤال بصراحه. تفتكر يا درش مين اقرب ولادي لقلبي؟ مروان؟ لا لا، كلكم قريبين لقلبي، بس اخر العنقود بقى له حته خاصه كده. انت عارف طبعا مين اخر العنقود؟ مروان؟ مروان برضه. فين الشنطة؟ شنطة ايه؟ فين الشنطة؟ قال لك فين؟ هو مين اللي قال لك؟ هو مين؟ هو مين اللي قال لك؟ مين اللي قال لك؟ قوم بقى يا جماعة.